واش بقات لهم غير بوليزاريو؟ واش نتوما عارفين علاش مقبل هذا الكوكب هذا ولا ما كتستوعبوش؟ وقيلا من كنتكلموا بديك الهضرة اننا مقبلين على حرب عالميه، بنادم وقيلا ما كيستوعبهاش الدماغ ديالو. وقيلا كورونا لم يكن هو كورونا بالشكل اللي كتعتقدوه عليها، وذاك le confinement اللي داروا لكم في كورونا، دوك ما كانوا الا des tests واضح ديال كيفاش غيتصرف الانسان مستقبلا الى اضطر يعيش في ديك الظروف. وداروا لكم واحد le mini confinement تما، فهمتي؟ داروا لكم واحد le mini confinement تما، درسوا سكان كوكب الارض بحال فئران التجارب، لان القادم اسوأ. الناس كيقولوا القادم احلى، انا كنقول لك القادم اسوأ، واضح. فعودة للموضوع، قلت لك الصين ما غاديش تدخل راسها في الصداع، وقلت لك روسيا غتسمح في الجزائر وستعمد على تأديب الجزائر. القرار شنو فيه؟ يقرر تمديد ولاية بعثة الأمم المتحدة للاستفتاء في الصحراء الغربية حتى 31 تشرين الأول أكتوبر 2026. فكيفاش الصحراء المغربية وانت عندك بعثة المينورسو حتى اكتوبر 2026؟ اش كدير بعثة المينورسو تما في الصحراء المغربية؟ ياك الصحراء ولات مغربية؟